سلام البنات، راني دايرة هاد الفيديو spécialement لوحده كانت تحوس على واحد la recette. حطت زوج منشورات، normalement ما كانش، ما قريتش كاع les commentaires، بصح ماشي الكثرة قالوا لها موس وبراونيز، وهي ماهيش mousse و brownies. La mousse باينة والبراونيز باينين. ندير لك هاد la recette، ان شاء الله تكون هذه هي. جربيها وان شاء الله تكون هذه هي. اول حاجة نبداو نديرو نسحقو chocolat noir. عندنا Ambassadeur، ديري bonne qualité. عندنا Ambassadeur ولا هادي Nestlé شابه. عندنا 120 غرام، ما نسحقوش بزاف في ال recette، خاطرش la couche تاع الكيك جاية رقيقه، ماشي رقيقه بزاف، بصح جاية غير couche وحده. نديرو 120 غرام، 120 غرام chocolat noir. هادي 100 غرام، ندير 100 غرام من Ambassadeur ونكمل ب 20 غرام من Nestlé. نزيدو هذه 100 غرام، قلنا راحت البيضة. ندير 20 غرام من هذه. ما وزنتش Ambassadeur خاطرش على بالي بلي فيها 100 غرام. نزيدو 70 غرام زبدة، 70 غرام زبدة. نرجعو لميزان الزيت. اي نوع زبدة، ماشي لازم نوع محدد. علاه 70 غرام؟ نخلطو بين الجينواز وبين البراونيز في la photo، خاطرش déjà التحضير تاع هذا الكيك يكون كيما البراونيز وما يجي ما يتشربش. عندنا 70 غرام زبدة، نزيدو 50 غرام قهوة. كانت عندي نسكافيه هنايا، زدت لها شوية ماء. 70 ولا قهوة طايبه normal تاع الدار، ماشي لازم نسكافيه. اللي ما تبغيش ال goût تاع القهوة دير 50 غرام ماء ولا حليب. 50 غرام قلنا، راحت في 70، راحت في 60 normal. نزيد شوية فرينه باش ما تجينيش liquide. كي راحت لي 70 في المرحلة الزوجة نزيد غير شوية فرينه. درنا 50 غرام قهوة. دروك نزيدو 20 غرام سكر. نحطو هذا الخليط فوق النار حتى يولي خليط متجانس كاع، تولي عندكم كي الكاناش. نحطوه فوق النار خفيفة مع الخلط، يعني نخلطو، نحطوه فوق النار وحنا نخلطو، نديره فوق النار وكي يذوب كامل نعاود نرجع. ها هي دابت، كلشي داب مع بعض. ها هو يبان كي الغاناش. دروك نزيدو له بالخف وحنايا نخلطو زوج صفار بيض. مادام حامي لازم نخلطو باش البيض ما يطيبلناش. هو يطيب مع الحمان، بصح لازم نخلطو باش ما يديرلناش هذوك الحبيبات. دروك نزيد 10 غرام تاع cacao marron، ونزيد 50 غرام تاع فرينه. انايا زدت فوق 50 غرام 10 غرام، يسمى درت 60 غرام، خاطرش النسكافيه راحت لي في الميزان وصلتها ل 60 غرام. نتوما ديروا 20 غرام، 10 غرام cacao marron مع 50 غرام فرينه. راني دايرتهم هنايا مع بعض بلا ما تخلطوهم، بلا ما تغربلوهم. الا كان محببين bien sûr تغربلوهم، والا كانوا صافيين بلا ما تغربلو، خاطرش ال fouet يخلط مليح هاد الصوالح. دروك عندي بياض البيض، نروح نطلعه مع 30 غرام سكر، نطلعه مع 30 غرام سكر ونرجع. خلطت البيض، ها الا كي تقلبوه كيما هكا ما يطيحش. خلطت البياض هنايا ودرت شوية la vanille. نرفد شوية من بياض البيض ونخلطه كيما هكا مع ال mélange تاع الشوكولا والفرينه اللي درناه الاول، ونخلط كيما هكا باش يدخل في بعضه، باش كي نحط الباقي تاع البيض ما يتحلش الزيت تاع الشوكولا في الجهة ويروح للماء تاع البيض في الجهة ويروح للبيض في جهة وكل حاجة في جهة. نحط الباقي نقسمه على زوج، نخلط هكا حركات دائرية. دروك اني موجده ال plat من قبل تاع ال four. ال plat هذا 23 على 23، ما ديروش اكثر من 23 خاطرش تجيكم رقيقه ويابسه. ديروا 23 الا كم يوصل كي طيب هي تطلع هكا، بصح مين نطفوا عليها ال four وتخرجوها تولي في نص ال plat. الا تبغوها طالعه على هكا صغروا ال moule. وال four راني دايراته يحمى ملي بديت الخدمه، راني دايراته يحمى. دروك نحطها في ال moule، نحطها في ال plat هذا ونطيبها على 150 حتى 160 درجه. ما تشد لكمش الوقت بزاف في الطياب. الا درتوها في ال moule المدور باش تخدموا كيك، تخدموا gâteau d'anniversaire ولا حاجه، نقصوا عليها النار حتى ل 145 درجه باش طيب في خاطرها. ال génoise وال biscuit ماشي كيف كيف، انني دايرتها بسكوي ما تشدليش الوقت في الطياب. نحطها طيب، كي طيب نعاود نلقاكم مع الحشو.